هواي نسمع المثل اللي يقول هي مو رمانة بس القلوب مليانة. اكو بنية اسمها فخرية تزوجت وعاشت ويا عمتها ام رجلها بنفس البيت، وكان بيناتهم يومية مشكلة ويومية طلابة. عمتها كل ساعة تسمعها حكاية تخليها تجوط، وصارت لك العيشة ما تنجرع. بس ظلت ساكتة فخرية لين حامل وتوحمت على الرمان، وبوقتها كان الرمان مو موسمه وظلت تلوب على الرمان. راح رجلها يدور بالسوق ويسأل فلان وعلان، بالقوة يلا حصل له رمانة وحدة. وفخرية نشنشت من الفرحة وتباوع لعمتها صفح ورافعة حاجب، يعني عود باوعي لي شلون ابنك ما يرفض الطلب ويموت علي. قامت للمطبخ فخرية ورجعت فشافت عمتها تاكل بالرمانة وتمطق، فتخبلت هاي البت وقمزت على عمتها وتكافشوا وتمالخوا، ووحدة تعض الثانية ويصيحن يب ما يبو اكلت رمانتي. الجوارين اجوا يتراكضون يحازونهم من المالخ مالتهم، قالوا جوارينهم يحاولون يسكتونهم جاكم هالطياح والعرك على مود رمانه. ففخرية جاوبتهم وقالت هاي مو من الرمانه بس القلوب مليانه. فصار هذا المثل نستخدمه من ذاك اليوم لهذا اليوم.